يمسجن أفوركي سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنايم حصرت زيناتات حيزة غريبة لخون مكتتالكم عديمة فلما قول في سقمات مسرت المعات كتما عدقرات نمفتح عقمي اتوت بيت مازاقاجا معباي وسان إيلو بيت مازاقاجا كتما عدقرات زي استقلت بيت مازاقاجا كتما عدقرات أبزك كايدو مدرخ مدلاو فتسمت عقمتاتن قمقاما فتساسما مدبات شدش تاوارحنا ملكيتو أبستسالت وانيوم حلافي بيت صحفة بيت مازاقاجا كتما عدقرات ايتا طعم عبابا اتي مدرخ اب زوريا قلفن عبيت مدباتنا ملكيتو كم بيت عيو زرزر سرحتي كم زقمقمن نايكتس على انفت كم زقمتن حبيرهم اب كيدي سرح مخبار دنبي سرحت صريت نصباقنتا كتمان تجمير زلو صبوق من قصاص قصال نتبزلو منقد موسادي اللي يزولو توم ايتا طعم عبابا كالوت كيدي سرحتون زهبوو قلقالوت سرعة النسرار حنستغتل كوني قبائلهم اتم حلافين أبوها باقلقلوت بدرجة حميت زلعلو بالشو سنة مقبار سمويا باقاك اللو كبلو أغنزيبهم همو داتا زحشة فتاة ما زنبرهم سرحة نياتاتي بيت بعيو ناي جنزب الشلماتن ناي فلت او سرتيفيكيتن تواهبهم اب يونيفرسيتي شيكاغو فلوت تمرامري باليو انثروبولوجي دكتور زرسنا يالم سجد اب ايثيوبيا كل العفر كل 1.6 مليون عامت زعدميو قريت عاصمي هومينين رخيبهم ت قريت عاصمي بخفال تحتوي عاصمي منغاغا مس مولار كاب عليت بارانثروبوس حموشت مخانو ترغاغيصوم زي رخبت اب كل العفر استرخبه ناي مجمرتا استرغاغص قريت اكال بانثروبوس مخانو يزغلص تي رخبت تمرامرتي سنفلتت بزعبازي قداماي سباو زمد زلوم رديت بمسرتو يقيرو يتبايلوم تي رخبت لومي 22 طري 2026 قطاطرا غورغوروساويان اب وري مصيت تفطرو بعلت حتيملوم تي مصنعتي مس بعل مزي قرستات ايثيوبيا استخايدن تخون ازي رخبتن ايثيوبيا اسر ودسب مخانا زدلدلن ساينساو توريزم كعبن نمصام تمرامرتي ايثيوبيا كنقاقحن تصبيت يغبرلوم ملختي سناي تمنيتو زغلصي امباسي امريكا باديس ابابا دكتور زرسنا يالم سجد تسترخبه قريت اكال نمخفال ناب هاجرم تمليسوم بمرعينا كرعات يسمعنا يلوم زي وصيت مرمر نساينسن عدومن عبي كرعاتي كبل غليص ولو كم صبصاب مسارحتنا تسفاي تادس دكتور مولجيتا قبر اغزابير ناي كل تشحن 26 ناي دكتور مارتين لوثر كينغ ناي سبعاونت تمثاليت شلمات تبركيت لهم حموشت يونيفرسيتاتن كوليجاتن تمرت فتيرن ن 37 عامتات اب علته بعل مارتين لوثر كينغ نتي تكبراوتون زذكرلن بلوص تمثاليت زرأيو تحريتي زشلملن لليغاسي دكتور مارتين لوثر كينغ مقصال قال زاتولن مخانون تغليصوم دكتور مولجيتا قبر اغزابير اب گص تويتروم اب زلطفو ملختي ازي افلطو ناي مغسغواس سباو اگلگلوت ممراحن موياو مرمر نمغبارن عبي ترغم كم زلو گليصوم نفس وكفنا سباو مسلات اب ممعبالن استقالعو سبات اب محلاون گدنا نصاوت زبلو دكتور مولجيتا دكتور كينغز قالسولو زنبره ناي اگلگلوت سباونتن رؤيتو عالمن نقدميت مسغام بتوفاينت كم زسرحون حبيروم كم صبصاب نسا تسفاي بريزيدنت دونالد ترامب قبل علي هاجرات اوروبا كم برووت الليموم زنبرو قرص كم زحدغو حبيرهم توم بريزيدنت نزيز غلصو مس نيتو اب غداي غرينلاند نمسمع مع كم ززراربو فقادنيا مخانم سعيبويم بريزيدنت دونالد ترامب نغزات دنمارك زخونت غرينلاند انتس بحيلي انتس بغنزب كنون نعينا مبالم سعيبو مس هاجرات اوروبان كيدان سمين اتلانتيك نيتون زنبروم ركب صبوق ايقنين تمنتايسي هاجرات اوروبا يخونا نيتو من محدار ترامب ني غرينلاند نمونان زخدو زلو كيادو سلا زيتو حاطلهم بغلصي سلا استقامو ايوم بزيون ابرسني زصنحو زمسلو ترامب اب لعلي نوطن مونان غرينلاند استقامه هاجرات اوروبا
ክሳብ 100 ሚእታው ዝበጽሕ ቀረጽ ንግዲ ከንብርየ ብምባል ከፍራርሑ ክኢሎም እዮም ይኹን እምበር እዚ ሕዚ ምስ ኣባላት ሃገራት ኔቶ ክስማዕምዑ ድሉም ምዃኖም ድሕሪ ምግላጽ ግና ነቲ ኣብ ልዕሊ ሃገራት ኣውሮፓ ከም ብርዋ ሓሲቦም ዝነበሩ ቀረጽ ከም ዝሓደግዎ ምዝራቦም ተሰሚዑ ኣሎ ትራምፕ 13 ጥሪ 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ዘመሓላለፍዎ መልእኽቲ ግሪንላንድ ንምሓዝ ሓይሊ ኣይንጥቀምን ኣብ ከክንድኡ ግና ምርድዳ ኣብ ቀረባ መዓልትታት ክህልው እዩ ምባሎም ሮይተርስ ጸብጺበሎ እዚ ድማ ኣብ መንጎ ዴንማርክን ኣውሮፓን ንዝተኣተዎ ምቅርሓን ዘትርፍ ከም ዝኾነ እምነቶም ገሊጾም ፕሬዚደንት ትራምፕ ናብ ዝሓድሽ ሓሳብ ዝመጹ ናብ ዳቮስ ስዊዘርላንድ ብምምራሕ ካብ ዝሓለፈ 19 ጥሪ ክሳብ ጽባሕ 23 ጥሪ 2026 ኣብ ዝሳለጥ ጉባኤ ኢኮኖሚክ ፎረም ዓለም ኣብ ዝካፈልሉ ዘለው እዋን እዩ 57,000 ህዝቢ ዝነብረላ ግሪንላንድ ብዓይኒ ኣሜሪካ ኣብ አርክቲክ ወይ ከዓ ሰላማዊ ውቅያኖስ ዘሎ ምንቅስቃስ ሓይሊ ሩስያን ቻይናን ንምዕጋትን ውህሉል ሃፍቲ ማዕድን ንምጥቃምን ብሚሳኤል ዝተሓገዘ ጽኑዕ ሓይሊ ምክልኻል ንምህናጽን ወሳኒት ምዃና እዩ ዝኸበርኩም ተመልከትና ነዝዕለት እዚ ዝሓረናዮም ሓጸርቲ ዜናታት እዚኦም ነይሮም ስለትምክትታልኩም ክብረት ሃብልና ሕዚ ናብ መሳርሕቲ ኣፈወርቂ ገብረ ህይወት የኽመልሰኩም ሰላም